كان مشكل مع واحد السيدة مغربية اللي متزوجة اجنبي، فضلاتو على ود البلاد. كان طرا واحد المشكل في circulation، جات هي كانت معايا الام ديالي والزوجة ديالي وابن ديالي. ملي حاولت نتكلم مع الزوج ديالها اللي هو اجنبي فرنسي، ناضت هي سباتني قدام الوالده. هذاك الشيء هو اللي خلاني درت هذيك ردة الفعل. كانوا هناك رجال امن، طلبت منهم انهم يدخلوا ويطبقوا القانون، ولكن كنظن بانهم فضلوا اجنبي. ملي بوليسي كيقول لك ما عندك ما دير بهذا المشكل، انا عنده هو passeport احمر. جاوبته انا صراحة العباره، قلت لي حتى انا لاعب international، ملي تنكون لاعب انا مع المنتخب راه انت كتكون خدام معانا. قلت لي ما غاديش هو يخلعك passeport ولا هذا. من هذا المنبر كنبغي نوجه رسالة للامن، انه كنتخيلوا انه كون كنت انا عندهم في البلاد ديالهم شنو غادي يقول لي. زيد على ذلك انه في بلادنا وكيقول لي انتم les Marocains vous êtes agressifs. ملي واحد اجنبي كيستغل السلطة ديالو، passeport ديالو في البلاد ديالك، كنظن ما بقى ما يتقال.